الله وبركاته. رمضان كريم. سورة النهاردة هي سورة مكية نزلت على النبي عليه الصلاة والسلام في مكة. عدد آياتها 42. السورة نزلت من عند ربنا في عتاب من ربنا للنبي عليه الصلاة والسلام. ربنا بيعاتب النبي عليه الصلاة والسلام في السورة دي. بيعاتبوا ليه؟ ده اللي هنعرفه في القصة بتاعتنا. القصة عن رجل من الصحابة اسمه عبد الله ابن أم مكتوم. عبد الله ابن أم مكتوم كان رجل أعمى كفيف، ما كانش بيشوف، اتولد كده. عبد الله ابن أم مكتوم كان من أوائل الناس اللي دخلت الإسلام. ولما كانت قريش بتأذي قوي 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 المسلمين في بداية البعثة، ويعني بتعذبهم، خصوصا اللي زي يعني عبد الله بن أم مكتوم ضعيف ويعني وكفيف. فكان النبي عليه الصلاة والسلام قاعد في يوم مع كبراء قريش، قاعد مع أبو جهل وأمية بن خلف وعتبة بن ربيعة وأخوه شيبة بن ربيعة والوليد بن المغيرة. ويعني دول كبراء قريش اللي لو أسلموا خلاص التعذيب بتاع المشركين للمسلمين هيروح، يعني هيسلم زيهم ناس كتير في قريش. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان مهتم جدا يعني إنه يدعوهم للإسلام. فالرسول عليه الصلاة والسلام كان قاعد في الميتنج اللي مليان بكبراء قريش ده، وعمال يشرح لهم عن الدين، وعمال يقرأ لهم في آيات القرآن، وهم صادين وكفار وربنا خاتم على قلوبهم. في الوقت ده جه مين؟ جه واحد ضعيف كفيف رايح يتعلم على ايد النبي عليه الصلاة والسلام. والرسول عليه الصلاة والسلام في الحالة دي ومع كفار قريش، يا ترى كانوا عاملين ازاي في وش النبي؟ اكيد كانوا مكشرين في وش الرسول عليه الصلاة والسلام، اكيد كانوا عمالين يزعقوا، اكيد كانوا عمالين يكذبوا النبي عليه الصلاة والسلام. الرسول عليه الصلاة والسلام كان حاسس بايه ساعتها؟ اول لما جه عبد الله ابن ام مكتوم راح للنبي عليه الصلاة والسلام، والنبي يعني في عز ما هو عايز الكفار دول يسلموا علشان الدين ساعتها يقوى بيهم. عبد الله ابن أم مكتوم راح للرسول عليه السلام: فقهني يا رسول الله. والرسول عليه الصلاة والسلام ما بيردش عليه، مشغول مع الكفار. علمني يا رسول الله. والرسول عليه الصلاة والسلام مش بيرد عليه. فقهني يا رسول الله، علمني يا رسول الله. الرسول عليه السلام عمل ايه؟ عبس في وش واحد كفيف مش شايف اصلا، عبس، كشر وتولى رايح على الميتنج تاني لكبراء قريش. ربنا عاتب النبي عليه الصلاة والسلام. أتعبس يعني في وش الكفيف وهو جاي يتفقه في أمور الدين، وهو كان من أوائل الناس اللي أمنت بربنا وأمنت برسالة النبي عليه الصلاة والسلام. تعبس في وشه علشان إيه؟ علشان ناس هم بيتولوا عن الدين، علشان ناس قلوبهم يعني صدت عن سبيل الله. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. انت رايح للي استغنى وسايب اللي جاي يسألك. ربنا عاتب النبي عليه الصلاة والسلام علشان عبس كشر كده في وش واحد كفيف مش شايفه اصلا، لا زعق فسمعه ولا يعني زقه فحس بيها، عبس. بس ربنا بيربي النبي عليه الصلاة والسلام، ما تعبسش حتى في وش واحد كفيف. النبي عليه الصلاة والسلام كان دائم يعني بشوش الوجه على طول، وما كانش عبوس. فيا ترى الرسول عليه الصلاة والسلام عبس لما الكفار كانوا عابسين في وشه؟ الرسول عليه السلام كان ساعتها حاسس بإيه وهو قاعد لوحده في وسط الكفار دول؟ عبس. كان ربنا هيربي النبي عليه الصلاة والسلام، ما تعبسش
حتى لو كان كفيف. عبد الله ابن أم مكتوم على فكرة كان مؤذن النبي عليه الصلاة والسلام مع سيدنا بلال. على فكرة كان عبد الله ابن أم مكتوم صوته حلو قوي في الأذان زي سيدنا بلال، فكان سيدنا بلال وسيدنا عبد الله ابن أم مكتوم بيتناوبوا على الأذان، فكان عبد الله ابن أم مكتوم مؤذن النبي عليه الصلاة والسلام زي سيدنا بلال. وكان الرسول عليه الصلاة والسلام لما بيروح في غزوة من الغزوات كان بيؤم سيدنا عبد الله بن أم مكتوم على المسلمين اللي في المدينة، فكان هو اللي بيصلي بيهم علشان صوته كان جميل، وما كانش يقدر يروح طبعا الغزوة علشان عنده علشان هو عنده إعاقة هو كفيف. طبعا عرفتوا الصورة، فلو عرفتوا الصورة ابعتوا الإجابة الصحيحة باسمكم وسنكم وبلدكم على الرسائل الخاصة بالصفحة الشخصية ليا أو على رسائل حكايات شهرزاد، علشان إن شاء الله آخر رمضان هيتم سحب على جوائز كتير بإذن الله. انتظرونا بكرة إن شاء الله فمسابقة جديدة وحلقة جديدة من حكايات شهرزاد في مسابقة قصص القرآن الكريم. كل سنة وانتم طيبين، ونشوفكم في الحلقة الجاية بإذن الله. استنونا.